शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ। हमने इस कुरान को तुम्हारी जबान में आसान कर दिया है ताकि ये लोग नसीहत हासिल करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलaq من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم إذا سئلت بها أعطيت إذا دعيت بها أجبت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليه إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا
غفور رحيم. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا، أنت خير الغافرين، أنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا، أنت خير الراحمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، نجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا أفرغ علينا صبرا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، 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 سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، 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 إنك لا تخلف الميعاد. إن تعذبهم فإنهم عباد، إن تعذبهم فإنهم عباد، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. إن تعذبهم فإنهم عباد، وإن تعذبهم فإنهم عباد، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم
الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة اللهم ثبتنا على الصراط يا ذا الجلال والإكرام منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا اللهم اجعلنا من الذين اتقوا وبلغ الظالمين فيها جزيا ونعوذ بالله من الظالمين ونعوذ بالله من الظالمين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين اللهم اغفر لنا وتب علينا وتب علينا وتب علينا وتب علينا يا تواب وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأسئلة مديدة الإسلامية اللهم اعتق رقابنا من النار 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 اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد ونقنا من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس ونجعلنا من السعداء من الأشقياء يا ذا الجلال والإكرام إن ربي لسميع الدعاء إن ربي لسميع الدعاء يا سميع الدعاء اجب دعوتنا اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين إمام المتقين وخاتم النبيين ونبي الرحمة آل محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا وعدته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وإليك الإجابة وعليك التقلى ولا حول ولا قوة إلا بك الله
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة